السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا اليوم غادي نشارك معكم هاد الصباغة ديال الشعر ديال كابيليفت. كما كتشوفوا هي صباغة يعني اللي هي طبية، كينصحوا بها بزاف الناس. هاد الصباغة هادي تيكون فيها يعني نوامر، كتبدا من نمرة 1 حتى نمرة 9. كما كتشوفوا فيها 9 ديال الألوان، كتشوف على حسب اللي بغيتي تستعمل للشعر ديالك. بالنسبة لهاد الصباغة هادي كما كتشوفوا يعني كتبدا من نمرة 1، هادي نمرة 3، 4، 5، هادي 6، هادي 7، هادي 8، هادي 9، هادي نمرة 10. كما كتشوفوا هاد كابيليفت هادي فهي طبية صراحة. الناس اللي كتعاني من مشاكل ديال الشيب وتقصف ديال الشعر، يعني فيها واحد التقنية ديال فيبيليكس ولا غجينين. هاد التقنيات هادو مزيانين صراحة، كي يعني قوموا بتغطية الشيب 100%. وبالنسبة لهاد الصباغة ديال الشعر يعني كنستعملو داك المقدار المناسب للشعر ديالنا، حيت كل واحد والشعر ديالو، كاين اللي عنده الشعر يعني مكثف ولا كثيف، وكاين كذلك اللي عنده الشعر قليل. بالنسبة لهاد الكابيليفت هادي تكون في les parapharmacies، وكذلك تكون في جميع الصيدليات. وبالنسبة حتى للبنات اللي عندهم 16 عام فما فوق يعني غادي يستعملوها بشكل عادي جدا، ولكن عندك الأطفال اللي عندهم أقل من 16 سنة لتحت ما خصهمش يستعملوها. بالنسبة لهاد الكابيليفت هادي النمرة 7 zéro blonde، هادي هي دابا النمرة 7 كما كتشوفوا، كتبتهم بالأرقام باش يعني تشوفوا، راه يكون الفيديو واضح وباين. يعني هذه كتخص يعني جميع انواع الشعر، surtout الناس اللي عندهم داك l'anti-chute يعني تساقط الشعر، فمزيانه ليهم، كتقوي الزغبه يعني من الجذر ديالها. وهاد l'avantage ديال هاد الصباغه هادي ديال كابيليفت ماشي بحال دوك الصباغات اللي كيقوم يعني يقدر ديرها طيح لك الشعر وما الى ذلك، فهذه يعني تتكون طبيه 100%. كنصح اي واحد يعني يستعملها بشكل عادي جدا. وبالنسبه لهاد الصباغه ديال الشعر ديال كابيليفت كما قلت لكم كتخلي الزغبه مزيانه، كتقويها وكتحد كذلك من تساقط الشعر، وفيها يعني مواد مزيانين على حسب الشعر، يعني ما فيهاش مواد اللي غادي تاثروا على حسب الشعر ديالك. فيها يعني دوك جوج ديال التقنيات ديال l'arginine وكذلك الفيبيليكس، هادو كيقوموا يعني بتقويه الزغبه، وفي نفس الوقت كيعطيو ليك واحد ال couleur ديال الشعر ديالك اللي هو داكشي اللي بيتي وصحيه. هذا هو l'avantage ديال ال produit، انها صحيه يعني طبيه.